Bon, après le diagramme énergétique, donc je fais troisième point, stéréochimie de la réaction. Stéréochimie de la réaction. Bon, nous avons la stéréochimie. Bien sûr, il y a des stéréocentres, des carbones asymétriques. Exemple, on a un substrat, un carbone, il y a un atome de carbone. Le carbone, comme nucléofuge, on a un Cl, un atome de chlore, un liaison en avant, en arrière. On a des liaisons sur le plan, liaison en avant, liaison en arrière. Ok? On a l'hydrogène fait de la position. On a un méthyle, on a un méthyle, on a un méthyle, on a un H, on a comme substituant méthyle, on a éthyle, un éthyle. Ok? Maintenant, quand je fais la molécule, on a deux carbones asymétriques. Le carbone porteur d'un nucléofuge, le carbone porteur d'un hydrogène acide. Il va arracher la base. Chauffe. Le carbone يكون لي فيه nucléofuge. Le carbone adjacent هو اللي خاص يكون عنده carbone adjacent هو اللي يكون عنده البروتون اللي تاراشيه لا باز. ما تخلطش ما تقولش هذا البروتون راه مع هذا النيكليوفيج راه في الميم اتوم دونك امبوسيبل دافوار élimination في ان سول اتوم دو كربون. élimination تصرا une liaison sigma معناتها كربون فيه نيكليوفيج كربون فيه الهيدروجين. اوكي هنا كنحكوا على une réaction SN1 لهذا السبسترا. قلنا لا بروميير ايتاب شا عندنا الديبار تاع لو كلور تاع nucléofuge en forme ça. هذا يقعد كيما راه هذا يقعد كيما راه هذا يقعد كيما راه هنا ميثيل إيثيل. هنا après le départ تاع لو كلور هنا يولي كاربوكاتيون هيبريدي SP2 معناتها تصغلو SP2 كي غادي ندير لا فورم تاعه نغاردي لي ليزون كيما راهم. هادي تقعد ميثيل اون افون والاش نخليه اون اغيير. صح نديرها بهاد لا فورم اش اون اغيير. هاد لا فورم SP2 هنا كاربوكاتيون بيان سور. هاد لا فورم SP2 كي راهي جايه لو بلان شوف لو بلان بورتور لو ميثيل والاش راه بيربونديكولير على لو بلان تاع لا في. هذا هو البلان هذا هو بيربونديكولير. الميثيل راه خارج من الورقه الميثيل راه خارج من الورقه والاش راه داخل في الورقه. لي دو راهم في هذا لو بلان لي دو راهم في هذا لو بلان راهم سور سو بلان. هذه يدي راهي بيربونديكولير على لو بلان تاع لا في. لي دو راهم في هذا لو بلان وكان نقلب هذا لو بلان غادي نشوف هذا لا فورم لو كاربوكاتيون كي راه داير راه كيما هكا. كنشوفه من الفوق نشوفه منا راه خارج هو كيما هكا. نشوف الاش راه داخل في الورقه الميثيل خارج من الورقه ولي 3 ليزون هادي مع هادي راهم في لو ميم بلان. هذه هي راهم في هذا لو بلان تاع يدي كيما نقولوا بيربونديكولار. هذه راهي في لو بلان تاع لا في راهي في لو بلان تاع لا في. هذا خارج من الورقه الميثيل وهذا الاش داخل في الورقه. اوكي هنايا كي نفورمي لو كاربوكاتيون هنايا شا كاين قبل ما تصرا لاطاك تاع النيكليوفيل كاينه اون ليبر روتاسيون اوتور دو لاكس سي سي autour de la liaison sigma CC. كاينه une libre rotation c'est une liaison sigma معناتها كاينه une libre rotation pour former هاد لا موليكول ولا هاد لو كاربوكاتيون. هذا يقعد كيما راه اون فيكس لي سبستيتيون تاع هذا يغومبلاس هذا. كي ندير libre rotation autour de CC en fixant bien sûr les substituants تاع هاد l'atome de carbone الميثيل il remplace le H معناتها الH يقعد في لو بلان الميثيل en avant éthyle en arrière. وهنا الH يولي en avant والH والميثيل يولي en arrière. اوكي هاد لو كا نحكي عليه
كي يكون عندنا une molécule اللي قلنا اللي فيها دي ستيريو سونتر. دونك عندنا هاد لا ديفيرونس. هنا ايماجينيو عندك لو ميم سبستيتيون هنا وهنا، عندك ميم سبستيتيون هنا وهنا، ميتيل. اسكو تحكي على هاد لا روتاسيون؟ ما نحكيش على هاد لا روتاسيون، كاينه بصح ما عندهاش ايفي، ما عندها اوكان ايفي، باسكو عندي دو سبستيتيون ايدونتيك. هنا كي ما يكونوش دي سبستيتيون ايدونتيك وانت تفيق باللي ما كاينش دي سبستيتيون ايدونتيك، كي يكون عندك دي كاربون اسيمتريك. كي يكون عندك دي كاربون اسيمتريك عرف باللي ما عندكش دي سبستيتيون ايدونتيك وتحكي على هاد لو كا لا روتاسيون اوتور لا ليزون سيغما. اوكي كي تصرا لا روتاسيون on obtient donc هاد لا فورم. بون قلنا عندنا هاد اللي غادي نعاود نرسم لي كاربوكاتيون. عندي لا بروميير بوسيبيليتي méthyle en avant, H en arrière, هنا H, هنا méthyle en avant, éthyle en arrière. On a la possibilité méthyle en arrière, H en avant, éthyle, méthyle. Ok, après avoir la libre rotation. هنا كان لا باز اتاكي هنا في هاد لا بروميير فوا. شات اتاكي هاد لو بروتون قلنا على راش هاد لو بروتون يمد لا ليزون هنا اون فورم هاد لو برودوي اون فورم ان السان. شوفوا الميثيل راه مع الميثيل ميم كوتي، معناتها السان كاع لي ليزون يجوا في لو بلون تاع لافاي. السان يجي كيما هاك، شوف هو راه داخل في لافاي تاع الورقه، لي دو ميثيل راهم خارجين من الورقه والاش والايثيل راهم داخلين في الورقه. معناتها كي تاراشي هاد لو بروتون هاد لو ميثيل مع الميثيل والاش والايثيل ولا في لو ميم بلون، لي دو ميثيل يكونوا اون افون. ها مالا هذا البلون تاع لافاي معناتها راهم خارجين من الورقه لي دو ميثيل، واللي راهم داخلين في الورقه شكون هم؟ الاش والايثيل. وهنا نحكي على كنحكوا على configuration stéréosomère de configuration une double liaison نحكوا على زاد او. هنايا كنحكي على une configuration ميثيل مع الايثيل شكون غادي يكون بريوريتير كي نديرو كلاسمون سي بي؟ الايثيل بريوريتير. entre ميثيل هيدروجين شكون بريوريتير؟ ميثيل بريوريتير. نحكوا على une configuration alcène نقولوا alcène de configuration. la configuration تاع كي دايره E. فورمينا l'alcène تاع une configuration E. نشوف هاد لا فورم ابري لاتاك تاع لا باز. لا باز عندها ميم ترافاي، على راش هاد لو بروتون يمد لي زيليكترون بور فورمي بيان سور دي بي اش بلس دي بي اش وانا نقول. وهنايا نشوف شنو عندي دوبل ليزون، عندي توجور ان السين فورمي ان السين. هنايا اللي راهم خارجين من الورقه شكون هم؟ اش راهم في لو ميم بلون، اش ميثيل. كي تاراشي هاد لو بروتون هذا مع هذا يولي في لو ميم بلون في لوبوزي، معناتها راهم داخلين في الورقه ميثيل ايثيل. سهله ميم تيب دو ليزون، معناتها اون افون ميم كوتي تحت فوق. هنا ميثيل ايثيل. اوكي وهنايا اش عندي كوم كونفيغوراسيون في هذا لو كوتي الميثيل بريوريتير، هنا في هذا لو كوتي ايثيل بريوريتير. عندي لالسان كي داير كونفيغوراسيون دو كونفيغوراسيون زاد. هنا كي نحكوا على ستيريوشيمي تاع لا رياكسيون شا تعطيني دو برودوي ان ميلونج تاع دو ستيريو ايزومير. معناتها كي تعطيني لا رياكسيون تعطيني اوفر ميلونج زد l'alcène Z et l'alcène de configuration E. Je vais vous la réaction. La réaction est non stéréospécifique. Parce qu'une réaction stéréospécifique, tu as un seul produit, un seul stéréoisomère spécifique. Non stéréospécifique, tu as deux produits, elle est non stéréospécifique. Ça, c'est la SN1. عطاتني ان ميلونج راسيميك، elle est non stéréospécifique باسكو عطاتني ان ميلونج تاع الار والاس. هنا عطاتني ان ميلونج تاع دو زالسان، واحد كونفيغوراسيون او واحد كونفيغوراسيون زد. هنا تاني elle est non stéréospécifique. اوكي هادي كي نحكي ستيريوشيمي. بون
هنا راني نحكي على ستيريو سيليكتيفيتي. كاين واحد لو بوين اللي ما نجموش نشوفوه في لو كا تاع الاس ان اي يسموها لا ريجيو سيليكتيفيتي. غادي نتريتيه غير في الكا، نتريتوه غير في لو كا تاع لي رياكسيون ديليميناسيون يسموها لا ريجيو سيليكتيفيتي. معناتها في لا ستيريوشيمي، في لا ستيريوشيمي تحكي على دو بوين. تحكي على البروميي بوين ستيريو réaction stéréospécifique ou non stéréospécifique. Qui va تعرفها stéréospécifique réaction non stéréospécifique تعطيك un mélange Z2E. Réaction stéréospécifique تعطيك une seule molécule، تعطيك une seule configuration. Il y a Z, il y a le E. هذيك دوك نشوفوها في ال E2. Réaction stéréospécifique. OK؟ maintenant نعاود élimination تحكي على ريجيو، تحكي على ستيريو سيليكتيفيتي معناتها اسكو ستيريو سبيسيفيك و نون ستيريو سبيسيفيك، وتحكي على حاجه ان بوين واحد اخر غادي نشوفوه دروك لا ريجيو سيليكتيفيتي. واش معناتها ريجيو سيليكتيفيتي؟ دوكا نحكوا على لا ريجيو سيليكتيفيتي. La régiosélectivité. Je m'attends à la régiosélectivité. Par exemple, on a une molécule. On a un atome de chlore. On a un CH3. On a un CH. Bien sûr, là, on stéréochimie. في كالكو كا ماشي كاع لي موليكول عندهم ستيريوشيمي. باغ اكزومبل هاد لو كا اللي تريتي تاهمو قبيلات، وكان هنا كان عندنا الميم سبستيتيون ميتيل ولا هنا ايتيل. اسكو تحكي ستيريوشيمي؟ كان عندي ايتيل لا رياكسيون تعطيك ان سول برودوي، ما عنديش زاد والاو. هنا ايتيل معناتها الايتيل تبدلها ايتيل سي لو ميم برودوي، تعطيك ان سول برودوي، ما تحكيش على ستيريوشيمي. اوكي باش تفيق بها هي من هنايا. هنا لا موليكول دو ديبار، هذه لا موليكول دو ديبار الا كانوا فيها دي كربون اسيميتريك. واش معناتها كربون اسيميتريك؟ هذا لو سبستيتيون ما يكونش كيما هذا يروح، هذا خلينا من هذا ما يكونش كيما هذا خلينا تيت يروح، هذا تيتخص ما يكونش كيما هذا، ولا هذا ماشي كيما هذا وماشي كيما هذا ستا كربون اسيميتريك، ولا هذا ماشي كيما هذا وماشي كيما هذا وماشي كيما هذا ستا كربون اسيميتريك. معناتها تنجم تحكي على ستيريوشيمي. بصح الا كانوا هنا ميتيل ولا ايتيل هنا ديريكتومون ما كان تحكي كاع على ستيريوشيمي. نكمل. قلنا لا ريجيوسيليكتيفيتي. لا ريجيوسيليكتيفيتي حكيت على هاد لا موليكول. ريجيوسيليكتيفيتي حكيت على هاد لا موليكول. كنحكوا على إليميناسيون اوردر 1. نقولوا ديبار تاع لاتوم دو كلور موان سي ال موان، معناتها سي ال موان يروح. كندير موان سي ال موان معناتها سي ال موان يروح. اون فورم un carbo, bien sûr, on a qu'un CH, CH. On forme un carbocation, on a plus, on a CH3, on a CH3. On a un problème. On a la régiosélectivité. معناتها شكون لو بروتون اللي توشيه لا باز. جات هنا لا باز، هذه لحقنا لهاد ليطاب، لحقنا هنا ليطاب بلوس اون باز. اون باز قلنا تاراشي ان بروتون اللي يكون لو بروتون اللي تاراشيه يكون في الكربون ادجاسون للكربوكاتيون. كيما نقولوا تاراشي ان بروتون اللي يكون ادجاسون في الكربون ادجاسون تاع الكربوكاتيون. معناتها سوا عندي هنا دو شوا، سوا تاراشي هاد لو بروتون CH plus هنا CH3 تاراشي معناتها لا باز تاراشي هاد لو بروتون pour former هاد لا دوبليزون و تاراشي هاد لو بروتون. دوك ندير CH3 CH plus تاراشي هاد لو بروتون H CH3 تاراشي هاد لو بروتون. كتاراشي هاد لو بروتون ما تخلطوش، قلت لك تاراشي لو بروتون اللي يكون ادجاسون كاربوكاتيون معناتها بيناتهم اون ليزون. هايلا اون ليزون. هنا فورمي هاد لالسن
بيان سور هنا ما نحكوش زاد او. على ما نحكوش زاد او راكم تشوفوا من البدايه هنا دو سبستيتيون ايدونتيك. هنا كي تاراشي هاد لو بروتون اون فورم سا. من البدايه كاين دو سبستيتيون ايدونتيك في الميم كوتي تاع l'alcène. Donc ما نحكوش على stéréosélectivité. Donc directement CH3. Donc on forme ce produit et ce produit. Voilà, c'est la régiosélectivité. Qui qu'on a le choix entre deux protons acides. Il y a le proton, maintenant quoi la région. Sélection entre deux régions, régiosélectivité, une sélection entre deux régions, soit la région, le proton, ou là, le proton. Ok? Je vais t'arracher. On a intervenu la règle de Zaitsev. On a intervenu pour savoir le produit de format, le produit le plus stable. On a parlé une règle, c'est la règle de Zaitsev. هذه شنو تقول لا رègle de Zaitsev. هذه تقول لك في une réaction d'élimination كاين le proton qui part préférentiellement هو le proton اللي يكون lié مع le carbone le plus hydrogéné. واش معناتها ولا le moins hydrogéné plutôt. كي نقولوا règle de Zaitsev le proton H معناتها proton H plus شكون اللي راه par préférentiellement du carbone. Je connais carbone, un hydrogène, le H a dit qu'on lié un carbone. On a lié à un CH2, on a lié à un CH3. Le proton H+ part préférentiellement du carbone moins hydrogéné. Maintenant, il y a moins d'atomes d'hydrogène. Maintenant, le proton est arraché, il est lié مع الكربون اللي عنده moins d'hydrogène, moins d'atomes d'hydrogène. هنا هذا الهيدروجين راه لي مع ان كربون ما فيش ان هيدروجين. هذا الهيدروجين مع اللي مع ان كربون فيه دو هيدروجين. حنا moins hydrogéné معناتها on forme هاد l'alcène. Pour former l'alcène le plus qui d'ailleurs substitué. Quand on compare les deux alcènes, je crois qu'il y a plus de substitutions. L'alcène fait un seul substituant. Un des H, ou un des le substituant, un des l'isopropyl. L'alcène, chaque fait un substituant, fait CH3, H, méthyle. Donc, on a ressemblé les deux formes. On a H, méthyle. On a CH3. Ok? هذا plus substitué. هذا moins substitué. شو شحال فيه؟ هيدروجين. معناتها فيه دي راسين نقولوا. plus substitué. وهنا كاين CH isopropyl. هذا c'est un isopropyl. معناتها وراه le plus substitué. هذا le plus substitué. Donc هذا اللي تفورما. Donc هذه la règle de Zaitsev كيما نقولوا نحكوا على régiosélectivité. هذا اللي يكون كيما نقولوا هذا اللي تفورما. دونك l'alcène plus substitué.